مع تزايد عزلة روسيا التي تغزو أوكرانيا وتدمر كل شيء فيها، لا أحد من الغرب يريد رؤية وجه بوتين ولا حتى سماع صوته. العقوبات تنهال من كل حدب وصوب على موسكو، ليس فقط بالسياسة والاقتصاد بل حتى بالثقافة والرياضة وكل أوجه الحياة. لكن حليفاً غير متوقع على رأس وفد رفيع أقلع بطائرته الخاصة بسرية من مطار تل أبيب. طار رئيس الوزراء الإسرائيلي نفتالي بنات إلى موسكو، حيث حط في مطارها في وقت مبكر من صباح السبت، وهو اليوم الذي بحسب التقاليد اليهودية لا يسمح لليهود بالعمل فيه إلا إذا كان الأمر قضية حياة أو موت أو ما يتعلق بأمن وحياة اليهود. ويبدو أن لإسرائيل في حرب روسيا على أوكرانيا أكثر من حياة وموت، ليس فقط بسبب عدد اليهود الكبير في أوكرانيا خاصة في مدينة خاركوف التي تعرضت لقصف روسي لا هوادة فيه، بل لأن الفرصة تبدو سانحة لإقناع بوتين بصراع صغير في الشرق الأوسط يحول أنظار العالم قليلاً عن مجازر الروس في أوكرانيا، ويحقق هدف إسرائيل الأكبر بقصف مفاعلات إيران النووية، مع اقتراب انهيار مفاوضات فيينا حول ملف إيران النووي بشكل نهائي بعد أخذ الضوء الأخضر من أمريكا التي ستشارك بالضربة، إلى جانب ضمان رد فعل وسطي من روسيا التي يبدو أنها سيكون لديها الوقت لتتدخل فيما بعد وتوقف الصراع، على اعتبارها حليفة البلدين المتعاديين إيران وإسرائيل، مع مكاسب جانبية إضافية لروسيا تتمثل بشل أي مخطط أمريكي أوروبي للاستعادة عن نفط وغاز روسيا بنفط وغاز دول الخليج العربي وخاصة قطر، بعد إشعال الشرق الأوسط لحين، حيث تلتقي مصالح الروس والإسرائيليين بعيداً عن مصالح الحليف التاريخي لتل أبيب، الولايات المتحدة الأمريكية. بنات وبوتين. ما أن حطت طائرة بنات ووفده في مطار موسكو حتى توجه الإسرائيليون على الفور إلى مقر إقامة الزعيم الروسي في الكرملين، ليصبح بنات أول زعيم أجنبي يتحدث إلى فلاديمير بوتين شخصياً فيما يتعلق بالغزو الروسي لأوكرانيا. ورغم أن أحداً من خارج دائرة حضور اللقاء لا يعرف الكثير عما دار في الاجتماع، لكن ما يهم اليوم ليس إن جلسوا على طاولة بيضاء بمسافة 6 أمتار أم أنهم تقاربوا حد تلامس الأفواه بالآذان، إنما ما يهم حقاً اللقاء بحد ذاته الذي كان خبراً كبيراً، لأنه طرح سؤالاً كبيراً حول هدف زيارة وفد إسرائيلي رفيع لموسكو يوم السبت تحديداً. فهل جاءت إسرائيل لتكون الوسيط غير المتوقع في أسوأ أزمة بين روسيا والغرب منذ انتهاء الحرب الباردة، خاصة وأن إسرائيل تشعر بالقلق إزاء ما يجري في أوكرانيا مع وجود ما لا يقل عن 250,000 يهودي في أوكرانيا مؤهلين للحصول على الجنسية الإسرائيلية بموجب قانون العودة. لكن نظرة تحليلية للوضع تؤكد أنه من غير المحتمل أن تلعب إسرائيل دور الوسيط بالمعنى المعتاد للكلمة، إذ يكون الوسيط حكماً قوياً يحث كل طرف على تقديم تنازلات، ويجب أن يكون أكثر من مجرد ناقل رسائل يتنقل بين أطراف غير متكافئة، ما يعني أن كثيرين يشككون بجدية إسرائيل بلعب دور الوسيط، بل إن غالب الأمر أن بنات مشغول بأمر يراه استراتيجياً ليس له علاقة مباشرة بما يجري في ساحة القتال في أوكرانيا، بل باستثمار قناة حوار شبه دائمة أقامتها إسرائيل مع الروس أو جيراننا الشماليين كما وصفهم أحد المسؤولين الإسرائيليين مؤخراً، في إشارة لسيطرة روسيا على سماء سوريا، لكنها تسمح بالوقت ذاته بشن إسرائيل غارات جوية مستمرة ضد مواقع إيران في سوريا، كما أن قرار القيادة الإسرائيلية عدم الانصياع لمقاربة الغرب تجاه روسيا ورفض الانضمام إلى الكثير من الدول التي فرضت عقوبات على موسكو، إضافة لعدم تأييد تل أبيب نص بيان يدين روسيا في مجلس الأمن،
حيث اكتفت إسرائيل في النهاية بانضمام خجول لقائمة المنددين بموسكو في الجمعية العامة للأمم المتحدة، يؤكد نية إسرائيل الاستثمار في حرب أوكرانيا لنقل تحالفها مع روسيا لمرحلة جديدة قد تتضمن حربا صغيرة في الشرق الأوسط تخدم الحليفين الجديدين. الضربة المحدودة. مع وصول محادثات فيينا حول إحياء الاتفاق النووي مع إيران إلى مرحلة حرجة، ما زال الغرب يحاول التوصل إلى صفقة سريعة على أساس رفع جزئي للعقوبات وتجميد تخصيب اليورانيوم والسماح للوكالة الدولية للطاقة الذرية بالتفتيش الكامل للمواقع النووية الإيرانية. بينما لا ينفك الإيرانيون يرددون عبارة عودة كاملة إلى الصفقة المبرمة عام 2015 ورفع جميع العقوبات المفروضة عليهم، وضمان أن الولايات المتحدة لن تنسحب مجددا من الاتفاق في المستقبل، ما ينذر بانهيار تام قريب للمحادثات جراء غياب بوادر اتفاق بين الأطراف المتفاوضة، وهو سيناريو سيتبعه بحسب التصور الأوروبي العودة إلى عقوبات الأمم المتحدة على إيران، وهو ما لن تقبل به واشنطن وتل أبيب، بل ستذهبان إلى ما يسمى بالخطة باء، أي شن ضربات جوية تنفذها إسرائيل بدعم من الولايات المتحدة الأمريكية، وهو ما يبدو أن إسرائيل حملته معها إلى روسيا بحسب محللين، إذ إن خطوة تنفيذ ضربة جوية إسرائيلية على المنشآت النووية الإيرانية بضوء أخضر روسي سيقلل من احتمال اشتعال نيران أكبر حرب إقليمية منذ غزو العراق في عام 2003. لكن في حال التنسيق مع روسيا فإن هذه الحرب قد تكون محدودة ولا تسفر عن سقوط أعداد كبيرة من الضحايا المدنيين، حيث قد تتدخل روسيا بعد إنجاز أهداف القصف لتحدد أهدافاً استعراضية بسيطة للرد الإيراني، مع ضمان عدم إطلاق إيران ووكلائها الصواريخ ضد منشآت نفطية في الخليج عبر شن إسرائيل غارات جوية استباقية في جنوب لبنان، وربما أيضاً في قطاع غزة، مع السماح بشل وتعطيل إنتاج النفط في منطقة الخليج، لتجني روسيا كما إسرائيل مكاسب هذه الحرب المحدودة عبر منع إسرائيل إيران من امتلاك القنبلة النووية، فيما قد تجني روسيا ثمار تصدير أزمة أوكرانيا نحو الشرق الأوسط وتشيح بنظر العالم قليلا عما يصفه الغرب بجرائم بوتين في كييف، خاصة مع معرفة موسكو أنه حتى لو نجحت مقاتلة F-35 بتوجيه ضربة ضد المنشآت النووية الإيرانية ومراكز القيادة والأنظمة الدفاعية التابعة لها، إلا أنها لن تحقق إلا انتكاسة مؤقتة للبرنامج النووي الإيراني، وستكون طهران قادرة على المضي قدما فيه من جديد على نحو أفضل. كما ستجني موسكو ثمار الضربة الإسرائيلية لإيران عبر ضمان شلل إنتاج النفط ومنع أي سيناريو أوروبي لتعويض نفط وغاز روسيا عبر استخدامه من دول الخليج، خاصة قطر التي قد ترضخ لواشنطن والغرب، ما يعني أن إسرائيل قد تنفذ هذه الضربة حتى من دون دعم واشنطن، التي وإن كانت ستدعم إسرائيل دائما ضد إيران، ولكن ليس في توقيت يعزز موقف بوتين وروسيا التي ستعطي للحرب المصغرة في الشرق الأوسط وقتا لتؤدي الغرض منها قبل أن تستغل علاقاتها مع إيران وإسرائيل لوقف الحرب قبل أن تتسع. إلا أن كل هذا لا ينفي وجود محاذير ومخاطر كبيرة قد تؤدي لوقوع حرب كبيرة في منطقة الشرق الأوسط لن يستطيع إطفاء أوارها لا بوتين ولا غيره.